كلنا تابعنا قصة اللاعب مسعود أوزيل مع جمهورية الصين الشعبية ومسلمي الأويغور. عرفنا أن أوزيل أطلق تصريح متعاطف مع طائفة مسلمة مستضعفة في الصين وسط صمت عالمي إسلامي عربي مخزي مخيب للأمال. وعرفنا أن الصين خدت تصريحات أوزيل بجدية وصعدت تصعيد نوعي لدرجة أنهم شالوا أوزيل من البلاي ستيشن. لكن خلونا نراجع سوا حبة معلومات عن الصين وتطور علاقتها مع المسلمين والإسلام عشان نفهم الموضوع أكتر. جمهورية الصين الشعبية الدولة الأكثر سكانا على سطح الكوكب واللي بيسكنها أكثر من 1,300,000,000 بني آدم، بيعيشوا على مساحة 9.6 مليون كيلو متر مربع في أكثر من 22 مقاطعة. الدولة اللي ليها حدود مع روسيا، منغوليا، كوريا الشمالية، كازاخستان، كيرغيزستان، طاجيكستان، أفغانستان، باكستان، الهند، نيبال، بوتان، ميانمار، لاوس وفيتنام. حدود برية بطول أكتر من 22,000 كيلو متر بجانب ساحل طويل طوله تقريبا 14,500 كيلو متر. الصين دولة صاحبة حضارة هي تقريبا أقدم حضارات الكوكب المعروفة، بعمر يقدر ما بين 12 ل 14 ألف سنة تقريبا. وإن كانت جمهورية الصين الشعبية تأسست بس سنة 1949. صعود الصين اقتصاديا بدأ يمكن مع الإصلاحات الاقتصادية سنة 1978، واللي من مظاهره كون الصين أسرع اقتصادات العالم نموا وكونها أكبر مصدر وتاني أكبر مستورد للبضائع في العالم، واللي من مظاهره كمان كون الصين صاحب التاني أكبر اقتصاد في العالم. الصين قوة عظمى بحسب تعريف بعض الأكاديميين والمحللين العسكريين والاقتصاديين والسياسيين، كونها عضو دائم في مجلس الأمن، واحدة من ال5 دول أصحاب الفيتو، عضو منظمة التجارة العالمية، عضو مجموعة ال20، امتلاكها لترسانة نووية معترف بيها، وكونها صاحبة أكبر جيش عامل في العالم والمقدر ب2,500,000 جندي في الخدمة، وصاحبة تاني أكبر ميزانية دفاع واللي قدرتها وكالة الاستخبارات الدفاعية الأمريكية لسنة 2008 بما يتراوح ما بين 105 و150 مليار دولار أمريكي. في حين أن الضوابط الاقتصادية والاجتماعية قلت بشكل كبير، إلا أن الحرية السياسية تقريبا مش موجودة. دستور الصين دستور لذيذ بينص على حرية الرأي والصحافة والدين والانتخاب والملكية كحريات أساسية للمواطن، لكن كل ده ما منعش جرائم الدولة. جه الإصلاح الاقتصادي فنزح عشرات الملايين من الريف للمدينة عشان يتعاملوا كمواطنين درجة تانية. الدولة باعتبارها اشتراكية عندها نظام استملاك بيسمح لها بالاستيلاء على الأراضي في سبيل تحقيق الصالح العام، بغض النظر عن الظلم اللي ممكن يقع على أصحاب الأراضي. سنة 2005 صنفت منظمة مراسلون بلا حدود جمهورية الصين الشعبية في المرتبة رقم 159 من أصل 169 دولة في المؤشر السنوي العالمي لحرية الصحافة. الصين نفذت في سنة 2009 72% من إجمالي إعدامات العالم. حكومات كتيرة انتقدت لجان المقاومة الشعبية في الصين بعد ما تنسب لها اعتقالات لمدة طويلة بدون محاكمات، إجبار على الاعتراف باستخدام طرق غير مشروعة، تعذيب السجناء وسوء معاملتهم، تأييد حرية التعبير وغيره. في الفترة ما بين 1949 و 1978 اتبنى وفضل اقتصاد جمهورية الصين الشعبية على النموذج السوفيتي كاقتصاد مركزي مخطط. ما كانش فيه لا رأسمالية ولا شركات خاصة، لأن ماو تسي تونغ خد الصين للشيوعية وللاتجاه الصناعي. بعد وفاة تونغ بدأت موجة إصلاحات اقتصادية خدت الصين في سكة اقتصاد مختلط تحت حكم الحزب الواحد. خففت الحكومة الرقابة على الأسعار وشجعت الاستثمار الأجنبي وركزت على التجارة الخارجية كوسيلة رئيسية للنمو. طلعت مناطق اقتصادية وبدأت تحصل إعادة هيكلة للشركات الحكومية قليلة الكفاءة، فدخل النظام الغربي للإدارة واتقفلت شركات بتخسر الدولة، وبالتالي عدد هائل من الوظائف ما بقاش موجود. بالتزامن مع الإصلاحات الاقتصادية بدأت الصين تستورد العلم من الغرب عن طريق إرسال البعثات للخارج، فبدأت تتشكل حكومات تكنوقراط على الأقل من سنة 1985 ولحد النهاردة. أصبحت المجموعة الحاكمة في الصين من أكثر الساسة النابغة في العلوم الهندسية والاقتصادية وفي علوم الإدارة على مستوى العالم. اقتصاد الصين المعتمد على الاستيراد والتصدير قدر ينمو 70 مرة من سنة 1978 لحد النهاردة،
وبالرغم من أن الاقتصاد الصيني من حيث إجمالي الناتج المحلي هو الثاني عالميا بتقريبا 5 تريليون دولار أمريكي، إلا أن نصيب الفرد الصيني من الدخل هو تقريبا رقم 100 على العالم، بما يساوي تقريبا 3700 دولار أمريكي. الصين هي رابع دولة سياحية في العالم كمان، دخلها في سنة 2009 تقريبا 51 مليون سائح. الصين هي أكبر مصدر عالمي ب1.2 تريليون دولار أمريكي، وهي تاني أكبر قوة تجارية في العالم بعد الولايات المتحدة الأمريكية. الصين كمان عندها أكبر احتياطي نقد أجنبي في العالم والمقدر ب2.4 تريليون دولار أمريكي. الصين بتمتلك تقريبا 1.6 تريليون دولار من سندات الضمان الأمريكية، وهي أكبر مالك أجنبي للدين العام الأمريكي لأنها بتمتلك أكثر من 800 مليار دولار أمريكي من سندات الخزانة الأمريكية. سنة 2008 كانت الصين هي ثالث أكبر بلد جاذبة للاستثمار الأجنبي فيها، واللي قدر وقتها بأكثر من 92 مليار دولار أمريكي. وكانت الصين سادس أكبر مستثمر خارجي في العالم ب 52 مليار دولار أمريكي لنفس السنة. مجموعة أسباب للنجاح الاقتصادي الصيني، منها التصنيع منخفض التكلفة واللي مبني على رخص الأيدي العاملة والمهارات الإنتاجية وغيرها، ويمكن كمان السعر المنخفض لصرف العملة. الخصخصة في الصين أسهمت بزيادة نصيب المؤسسات الخاصة في إجمالي الناتج المحلي من 1% سنة 1978 لأكثر من 50% حتى سنة 2005. والصين دلوقتي هي صاحبة خامس أكبر سوق أسهم في العالم. 37 شركة صينية دخلوا في قائمة أغنى 500 شركة في العالم في سنة 2009. لكن الغريب أن التطور الاقتصادي الرهيب للصين ما منعش فقر الشعب الصيني، وإن كان حد منه بدخول الإصلاحات الاقتصادية. بعض التقديرات بتقول أن الطبقة المتوسطة في الصين لا تتعدى 8% من إجمالي الشعب، وبالحساب البسيط تقدر تقول أن أكتر من 85% من الشعب الصيني هو شعب فقير بحسب المعايير العالمية، منهم 35% تحت خط الفقر العالمي بحسب بعض المصادر، اللي هم دخلهم اليومي أقل من 2 دولار أمريكي. على مستوى الدين فلازم تعرف أن الصين فيها 56 مجموعة عرقية، مسلمي الأويغور منهم تقريبا 0.5% بس. سنة 1998 وفي استطلاع رأي ظهر أن تقريبا 59% من الشعب ملحد. دراسة تانية في سنة 2007 وجدت أن 23% من الشعب لهم معتقدات. استطلاعات تانية للرأي بتقول أن معظم الشعب بيعتقد في البوذية والطاوية على التوالي. وصل الإسلام الصين سنة 651 ميلادية اللي هو سنة 28 هجرية عن طريق التجارة. وفي النص الثاني للقرن ال19 قامت حرب إبادة جماعية للمسلمين في الصين، وأقصى التقديرات دلوقتي بخصوص نسبة المسلمين في الصين بترجح نسبة ما بين 1.5 ل 2%. والأويغور هم شعوب تركية عايشين في منطقة شينجيانج أو تركستان الشرقية، واللي مساحتها تعادل سدس مساحة الصين، وفي منهم موجودين في جنوب وسط الصين كمان. الأويغور هو مصطلح كان بيطلق على أحد الشعوب التركية اللي كانت عايشة في مكان اسمه النهاردة منغوليا. كان أويغور مع جوك ترك أقوى وأكبر القبائل التركية اللي عاشت في آسيا الوسطى، واللي عاشوا في حكم اتحادي ما بين القرنين الخامس والسادس ميلاديا. استقل الأويغور عن الاتحاد ده سنة 744 وأسسوا مملكتهم اللي امتدت من قزوين لمنشوريا، واللي استمرت لسنة 840. بعد حروب أهلية كتيرة ومجاعات تم غزو مملكة الأويغور من قبل عرق اسمه القرقيز، وهاجر أغلب الأويغور لتركستان الشرقية، وهناك أسسوا مملكة جديدة مع بعض القبائل التركية الأخرى. واستمرت المملكة لحد غزو جنكيز خان في مطلع القرن ال13. بعض الأويغور اللي ما هاجروش لتركستان الشرقية كانوا هاجروا لكازاخستان، وهناك أسلموا، وكان ده في القرن ال11. أسس الأويغور المسلمين دولة سموها القارة خانات، وكان المنافس الأقوى ليها في مناطق تركستان وكازاخستان حاليا هي الدولة السلجوقية. حروب الإبادة ضد الأويغور المسلمين مستمرة من زمن. سنة 1963 اتقتل منهم أكتر من 1,000,000 مسلم، وزيهم في سنة 1949 بعد استيلاء ماو تسي تونج على الإقليم، وبعد ما ألغى استقلاله وضمه لجمهورية الصين. الحزب الشيوعي قرر تفريغ الإقليم من سكان المسلمين وتوزيعهم لأقاليم، بحيث أنهم يمثلوا أقليات في كل إقليم يروحوه. مظاهر الاضطهاد الصيني للمسلمي الأويغور منها التضييق في العبادة والمظاهر الإسلامية، هدم المساجد والمدارس،
والاعتقالات بالجملة تحت مسمى مكافحة الإرهاب. بعض الصحف ذكرت وجود 1,000,000 معتقل من الأويغور المسلمين في الصين حاليا بيتم تعذيبهم والتنكيل بيهم على أساس عرقي. الاستنتاج اللي عايز أختم بيه معاك ممكن نلخصه في 5 نقط. أولا، الموضوع اللي أنا وإنت لسه سامعين عنه من كام سنة طلع قديم وله جذور من كام قرن، بس غالبا أنا وإنت كنا مشغولين بحاجات أهم زي أكل عيشنا وكنبتنا أو غيره. ثانيا، الحدوتة كلها مش حاسسها معيشاني في جو مختلف عن ظلم المغول واضطهادهم للمسلمين، والموضوع مش محتاج كتير من النخوة والدم الحامي عشان نعرف إحنا قد إيه خذلنا وبنخذل للإسلام في كل وقت ومكان. ثالثا، التغيير اللي انت دايما شايفه بره ايدك لانك مجرد فرد من 8 مليار هو مش 100% بره ايدك. المقاطعة الاقتصادية مثلا ممكن تخسر الصين حجم تجارة اسمه 2 مليار دولار يوميا لو بس كل مسلم قرر انه يقلل مشترياته الصينية اليومية بقدر دولار امريكي واحد، يعني 16 جنيه مصري تقريبا. وفي سنة واحدة تكون الصين خسرت 3/4 تريليون دولار امريكي. المقاطعة الاقتصادية وإن كانت في رأيي أضعف الإيمان هي تقريبا السلاح المفضل لأمريكا لعقاب الدول الخارجة عن سياستها زي إيران. رابعا، صدق أو لا تصدق، ضعف إدراكنا ورضانا بالكنبة عمره ما كان راحة لينا، هو بس كان سبب أكتر من كافي لتجرؤ كل من هب ودب على المسلمين والإسلام. ولو كنا مكسلين ناخد خطوة ونفوق من الهوان اللي احنا فيه من زمن، فمش لازم نكسل عن التفكير في الرد يوم ما هنتسأل. خامسا وأخيرا، وعشان ما نقعش في نفس الغلطة تاني، اوعى تفكر ان الصين هي الدولة الوحيدة اللي تضطهد الإسلام والمسلمين في العالم. الإسلام تقريبا بيتحارب من كل مكان. شكرا ليا وليك ولكل المسلمين طبعا، لأننا بشكل أو بآخر السبب في ده. الموجة الحالية من تسليط الضوء على انتهاكات الصين وارد جدا تكون مسيسة، وعلى قد ما لازم يكون لنا دور في وقف الانتهاكات دي بشكل أو بآخر، فمعركتنا مش الصين، معركتنا الوعي. والسلام ختام.